لنواصل التعلم عن بعد. السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، مرحبا بكم في فيديو جديد تتمة ديال الفصل الأول من دائرة الشيء الحديث. يعني من بعد ما شفنا المدخل ديال دراسة دائرة الشيء الحديث في الفصل الأول اللي عنوان معداوي بتطور تدريجي، غادي ننتقلوا للمرحلة الثانية. يعني غادي نشوفوا الأشياء اللي دار معداوي في الفصل الأول يعني من بعد المدخل. من بعد المدخل كما كتشوفوا يعني قسم الفصل الأول إلى قسمين. القسم الأول اسمه نحو مضمون ذاتي، يعني باش نعرف من العنوان، بمعنى ان هذا القسم هذا غادي يخصو المعداوي للحديث عن مضمون التيار الذاتي او التيار الرومانسيه. ولكن ركزوا معايا، نحو مضمون ذاتي بمعنى الا تاملنا في العنوان مزيان، بمعنى الاتجاه نحو مضمون ذاتي، يعني ان القصيده العربيه ستتجه نحو محاكاه الذات. علاش؟ لان كان هناك موضوع قديم، كان هناك مضامين اللي هما الرثاء، الغزال، المدح، الوصف، الهجاء، لكن الشاعر يعني بعد مجموعه من التحولات اللي غادي نشوفوا من بعد اتجه نحو مضمون ذاتي، يعني ان هناك تيار شعري جديد يحاكي الذات اللي هو التيار الرومانسي او تجربه سؤال الذات. لكن في هذا القسم هذا غادي يدوي لنا على المدارس الرومانسيه، يعني غادي نقلبوا على ما مفهوم الشعر لدى المدارس الرومانسيه، يعني كيفاش كيعرفوا لنا الشعراء ديال سؤال الذات ما يسمى بالشعر، كيفاش يعني في التصورات ديالهم. غادي نشوفوا اول جماعه الاخوان اللي هي جماعه الديوان. جماعه الديوان، يعني غادي نشوفوا هاد الجماعه ديال الديوان. هاد الجماعه ديال الديوان يعني تاسست يعني في سنه 1921، يعني تاسست سنه 1921، ومن بين المؤسسين ديالها هو عباس، يعني الشاعر والفيلسوف والكاتب والناقد المشهور عباس محمود العقاد، بالاضافه الى عبد الرحمن شكري. يعني في 1921 تم إصدار كتاب يعني الأدب والنقد، ديوان الأدب والنقد، من ثم تخدات اسم هذه المدرسة هذه، يعني من ذاك الكتاب ديوان الأدب والنقد. هاد الجماعة الإخوان اتفق شعراء الديوان، اتفق شعراء الديوان على فكرة واحدة. يعني اتفقوا الشعراء ديال الديوان على فكرة واحدة، هي أن الشعر وجدان، بمعنى أن شوف جميع الشعراء اللي كينتميوا لهذه المدرسة هذه ديال جماعة الديوان اتفقوا على فكرة واحدة، يعني كلهم عندهم واحد الفكرة. شنو هي أن الشعر وجدان. إلا غنسولك يعني غادي نوجه لك عزيزي التلميذ الوجدان، ما معنى الوجدان؟ غادي نسولك، يعني الناس اللي غادي تفرج في الفيديو سؤال موجه لكم، شنو هو الوجدان؟ كل واحد فيكم كيفاش غادي يشوف لنا هذا الوجدان؟ كاين اللي غادي يقول لنا العاطفه، كاين اللي غايقول لي الاحاسيس، كاين اللي غايقول لي الساعه، يعني كل واحد فين غادي يصور لنا مفهوم الوجدان، كاين اللي غايقول لي القلب، كل واحد شنو غادي يقول. حتى جماعه الديوان طرا لهم نفس المشكل، يعني لكنهم يعني شنو هو المشكل اللي وقع لنا في هذه المدرسه؟ لكنهم اختلفوا في مفهوم الوجدان. يعني شوف عندهم جماعة الديوان اتفقوا على واحد الفكرة، شنو هي؟ أن الشعر وجدان، ولكن شنو هو المشكل اللي وقع؟ لكنهم اختلفوا في مفهوم الوجدان، يعني كيختلفوا لنا في مفهوم ديال الوجدان. غادي نشوفوا الإخوان يعني العقاد، يعني فاش كيشوفوا العقاد، يعني من بين المؤسسين ديال هذا
العقاد يرى الوجدان، يرى أن الوجدان هو مزيج بين الفكر والشعور. بالنسبة للعقاد شوف كلهم اتفقوا على واحد الفكرة أن الشعر وجدان، لكن العقاد ما معنى مفهوم الوجدان؟ يعني اختلفوا في مفهوم الوجدان. سولنا العقاد قلنا لي شنو هو الوجدان بالنسبة لك؟ قال لنا أن الوجدان هو مزيج، هو أنني نخلط بين الأفكار والشعور. علاش؟ لأن العقاد كان فيلسوفا قبل أن يكون شاعرا، كان إنسانا مفكر. داكشي علاش غادي إلا عطاوكم قصائد ديال العقاد غادي تلقى الطابع الفكري أكثر من الشعوري، يعني هو يقدس الفكر أكثر من الشعور. هذا هو الوجدان. فجاء عبد الرحمن شكري قال لي شنو هو الوجدان بالنسبة لك السي شكري؟ شكري يرى أن الوجدان هو التأمل في الذات، في أبعادها الشعورية ولا شعورية. تأملا يتجاوز حدود الواقع. يعني شوف شكري العكس ديال العقاد يرى الوجدان هو المزيج بين الفكر والشعور، يعني نخلط بين الافكار ديالي وبين الشعورات ديالي. فاش مشينا سولنا عبد الرحمن شكري قال لنا ان الوجدان هو التأمل في الذات. اول حاجه هي التأمل في الذات، يعني انني خصني نتأمل في الذاتيه ديالي، يعني نتأمل في الذات، نتكونسونطرا مع الذات ديالي، نتصنت للذات ديالي في ابعادها. يعني شوف هذا التأمل هذا في الذات عنده في جانبين. يتأمل شكري في الذات ديالو في البعد الشعوري، يعني فاش كيكون في حالة الشعور يعني في كامل القوى العقلانية ديالو، وفي حالة اللا شعور يعني فاش كيكون خارج القوى العقلانية ديالو. يعني يتأمل في الذات في هذين الأبعاد. كي داير هذا التأمل؟ يتجاوز حدود الواقع، بمعنى أن شكري يستعمل الخيال في التأمل في الذات في أبعادها الشعورية ولا شعورية. يعني انا وغالبا الاسئله ديال الامتحان الوطني الاخوان راه كتحط غالبا يعني في الفصل الاول على هذه المدرسه هذه بزاف، يعني كيقول لك حدد مفهوم الوجدان. ثم غادي نشوفوا يعني احسن هنا غادي نشوفوا يعني عبد القادر او ابراهيم عبد القادر المازيني. غادي نشوفوا المازيني كيفاش كيعرف لنا هو مفهوم الوجدان. يرى الوجدان هو كل نكتب هنا كل ما تفيد به النفس، من أحاسيس وعواطف وشعور. وشعور. يعني شوف بالنسبة للمازيني عكس ديالهم. يرى الوجدان بالنسبة ليه هو مفهوم الوجدان بالنسبة ليه هو كل ما تفيد به النفس، يعني أي حاجة كتخرجها النفس ديالي، يعني داك أي حاجة كتخرج من الذات أو من النفس ديالي سواء من أحاسيس وعواطف وشعور. يعني هذا هو بالنسبة لهم الوجدان. يعني عند جماعة الديوان يعني
عقلوا عليها مزيان. جماعة الديوان اتفقوا على واحد الفكرة، هي أن الشعر وجدان. شنو هو المشكل اللي وقع في هذه المدرسة هذه؟ اختلاف في مفهوم الوجدان. العقاد يراه مزيج بين الفكر والشعور، شكري يراه التأمل في الذات، يعني في أعماق الذات، في أبعادها الشعورية ولا شعورية، تأملا يتجاوز حدود الواقع. بينما يراه المازيني كل ما تفيد به النفس من أحاسيس وعواطف والشعور. هذا هو الوجدان. غادي نشوفوا الرابطة الثانية اللي هي الرابطة القلمية. كيشوفوا الشعر هذه الرابطة هذه، يعني ثاني مدرسة في التيار الرومانسي، يعني كتجمعوا عنوان واحد هي المدرسة الرومانسية فيها 3 تيارات. هذه الرابطة القلمية أو يسمون بالمهجريون. علاش؟ لأنهم كانوا يعيشون في القارة الأمريكية، يعني في شمال أمريكا وجنوبها. هؤلاء الشعراء ديال الرابطة القلمية يعني هاجروا من وطنهم العربي نحو وطن آخر اللي هو يعني القارة الأمريكية. الشاعر بعد مغادرته يعني بعد ما غادر الأراضي ديالو والوطن ديالو أحس بغربة، يعني عاشوا هؤلاء الشعراء غربة داخل وطن غير وطنهم الأم اللي هو أمريكا. هاد الناس هادو يعني المجتمع الامريكي كتعرفوا يعني فيه تعقيدات، فيه مشاكل، فيه يعني حضاره معقده، يعني بسبب التطورات التي عرفتها القاره الامريكيه. هاد الناس يعني احسوا بنوع من الاشمئزاز والكآبه، يعني هاد الناس قساو عانوا. فراحوا هؤلاء يعني الناس كان محتاج عندهم ما معنى الشعر بالنسبه لهاد الشعراء، يعني كيفاش كيعرفوا لينا الشعر. هاد الناس هادو هما يعني هما وسعوا مفهوم الوجدان ليشمل النفس والحياة والكون. حتى هما كيقولوا بلي أن الشعر يجب أن يعبر عن الوجدان. لكن يعني فاش حصروا هاد الناس الوجدان؟ حصروه في 3 الأشياء في النفس بحال جماعة الديوان، لكن أضافوا الحياة والكون. يعني هاد الناس في القصائد ديالهم غيعبروا على الحياة والكون والنفس. لكن وقع العكس، يعني فاش جينا عند القصائد ديال الشعراء ديال الرابطة القلمية لقينا العكس، يعني ما كيصورش لنا الواقع، ما كيصورش لنا الحياة كي دايره، بل تنافروا من الحياة، يعني هربوا نحو في اتجاه الطبيعة. هاد الناس ما واجهوش الواقع، ما واجهوش الحياة، ما كيعبروش عليها، وإنما لجأوا إلى الطبيعة. علاش؟ لأنهم يعيشون في واقع مظلم، واقع كئيب، يعني ذلك يعني عاشوا في واحد الوطن حسوا فيه بالغربة، يعني الكآبة، يعني واحد الوطن في شكل غير وطنهم، يعني مولفين واحد الحضارة يعني بسيطة فيها يعني قيم إنسانية، فيها مجموعة ديال الأشياء. فوجدوا أمريكا وحش، يعني لقاو الأمريكا بحال شي وحش، يعني اعتبروا عالم الناس، فخدوا واحد الانطباع على الواقع ديال أمريكا، فاعتبروا عالم الناس عالم الأشرار، يعني يعتبروا الواقع ديالنا واقع الأشرار، فاتجهوا إلى الطبيعة. يعني هاد الناس هما اللي هربوا، يعني تخلصوا من الواقع، تخلصوا من الواقع، فاتجهوا نحو الطبيعة. غادي نشوفوا كل شاعر كيفاش عبر لنا في الطبيعة. جبران، خليل جبران يعني هرب بأحلامه نحو الغاب، مفضلا حياة الفطرة على تعقد الحضارة، حيث اعتبر عالم الغاب عالم خالي من المشاكل والخصومة. جبران، خليل جبران يعني خدا الأحلام ديالو في واحد الشاكوش وهما يسافروا في اتجاه الغاب، يعني مشاو للغابة. الغاب يعني جمعوا غابة. علاش؟ يفضل حياة الفطرة، يعني قال لك اللهم ديك البساطة، يعني حياة البدوة، حياة يعني البساطة، يعني شي حاجة اللي هي حياة بسيطة جدا على تعقد الحضارة. ينظروا للحضارة أنها معقدة، فيها يعني الضجيج، فيها كثرة العمران، كثرة يعني التكتف البشري، يعني مجموعة ديال الأشياء عقدات، يعني يعتبر الحضارة عقدة. علاش؟ حيث يعتبر عالم يعني عالم الغاب عالم خالي من المشاكل. يعني دائما كتوقع علينا حنا فاش كنبغيو نرتاحوا كنمشيو في اتجاه الطبيعه، يعني كنستمتعوا في الطبيعه، كنحسوا بواحد الراحه نفسيه. حتى جبران، خليل جبران يعني يرفض الحضاره ويريد الاتجاه نحو محاكاة الطبيعه، لان يعني كيعتبرها عالم خالي من المشاكل، يعني تمنحه الراحه. غادي نمشيو عند مؤسسين ديال هذه الرابطه. ميخائيل نعيمه انقطع عن العالم الخارجي. يعني أول حاجة دارها ميخائيل نعيمة هو أنه انقطع عن العالم الخارجي، يعني لا تربطه أي صلة بينه وبين الواقع. كيذكرنا في الفيلسوف روني ديكارت الذي انقطع عن العالم، يعني دار عزلة ذاتية وتأمل في ذاته. فاش انقطع ميخائيل نعيمة على الواقع بدأ يتأمل في الذات وفي الوجود، يعني أصبح يتأمل في الوجود، كيفاش تخلق هذا الكون هذا.
بطريقه صوفيه، يعني بطريقه يعني زايده مبالغ فيها. يعني دوك الصوفيين بحال دوك العيساوه، بحال الناس اللي كيمشيو يعني الاضرحه، هادو ما كيتسموا الصوفيين. إيمانا منه بماذا؟ إيمانا منه بأن ملكوت الله، يعني أن روح الله موجودة داخل كل إنسان. يعني داك الروح ديال الله عز وجل كنسميوه حنا الضمير، يعني داك كيجي الضمير الأخلاقي كاينة داخل كل إنسان. يعني كل إنسان عنده ديك الروح الله اللي يعني ديك اللي كتقول حشومة كذا، يعني غير عذبني الله، يعني داك الروح الله داخل كل إنسان، موجود داخل كل إنسان. يعني نسيت أعتذر. واعتبر ماذا؟ الوجود دورة عبث، يعني بالنسبة ليه الوجود شي حاجة اللي هي عبثية. علاش؟ لأن تستوي فيه الحياة والأموات. يعني قال لك شوف، بحال الأحياء بحال الأموات كلهم كيقاسيو. قال لك لذلك لا فائدة من الكفاح والطموح. يعني هنا بحالنا كنمسوا في هذا الرابط، هذا نوع من الاشمئزاز، لأنهم يعني تنافروا من الواقع. غادي نمشيو عند إيليا أبو ماضي. هاد إيليا أبو ماضي وجد طريقة للتخلص من الشقاء. الحمد لله. إيليا أبو ماضي قلنا ماذا؟ أنه لقى لنا واحد الطريقة من أجل التخلص من تلك المعاناة التي يعيشها الشعراء مع الواقع. قلنا ليه شنو هي؟ سولنا إيليا أبو ماضي قلنا شنو هي هاد الطريقة هذه اللي غادي تخلصنا من هاد المعاناة ومن هاد الشقاء هذا ومن هاد الكآبة وهاد الاشمئزاز. قال لنا الاعتصام بالخيال. يعني قال لنا ولا بد نعتصموا. هذه كتشوفوا الناس قدام يعني في شي برلمان أو قدام شي بلدية يعني كيديروا خيمات، يعني كيعتصموا، يعني متشبتين. يعني قال لك خصك تشبت بالخيال والقناعه والرضا. كتوقع لنا حتى مع الناس مساكن اللي مبلين الله يعفو عليهم، يعني كيقول لك مسكين فاش كتسولوا علاش يعني كدوخ يعني كتضروق العقل ديالك، كيقول لك غير باش ننسى. يعني كيستعمل الخيال من اجل مواجهه المشاكل والمعاناه والقناعه والرضا. شتي قال لك هذا الاعتصام بالخيال والقناعه والرضا يتحول احيانا عند إيليا ابو ماضي الى نوع من الاستسلام، اي انه يستسلم لارض الواقع، يعني لما آل به من كآبه ومن معاناه. اذا الاخوان يعني ملي شفنا الرابطه القلميه وعرفنا يعني كيفاش شافوا لنا الشعر، كيفاش كيعرفوا، عرفنا بان هاد الناس يتجهون الى محاكاه الطبيعه والهروب من الواقع. يعني كلهم هربوا من الواقع واتجهوا نحو الطبيعه. غادي نمشيو باش نشوفوا المدرسه الثالثه اللي هي جماعه او مدرسه ابولو نسبه الى اله الشعر واله الفن في الحضاره اليونانيه. ثم هي واحد مجله مصريه تاسست سنه 1932. يعني من بين المؤسسين ديالها احمد زكي ابو شادي، ومعاه ابو القاسم الشابي، ابراهيم الناجي، الصيرفي، علي محمود طه. هادو هما الشعراء اللي كينتميو لمدرسه الرابطه القلميه، بالاضافه الى احمد رامي وغيرهم من الشعراء. فمدرسه ابولو كانت لديهم فكره واحده، يعني جل شعراء هاد الطيار هذا كانت لديهم فكره واحده، وهي ان الشعر يجب ان يعبر عن الذات ولا شيء غير الذات. يعني شوف هاد الناس غادي يعبروا على الذات ولا شيء غير الذات. يعني شوف ما غادي يعبروا على حتى شي حاجه اخرى من غير الذاتيه ديالهم. يعني كل واحد غادي يعطينا التجربه الذاتيه ديالو، يعني التجربه التي عاش يعني الشعراء ديال مدرسه ابولو عاشوا تجارب ذاتيه فاصبحوا يعبرون عنها. غادي نمشيو عند احمد زكي ابو شادي. لم يكن يعترف من الشعر الا بما يعبر عن الذات، ولو كان الشاعر يعالج موضوعات غير ذاتيه. هاد احمد زكي ابو شادي يعني فاش كندير واحد يعني كتعرفوا بلي انا راه احمد زكي ابو شادي. هاد احمد زكي ابو شادي ما كانش كيعترف في الشعر، ما كيعترفش بالقصائد الا تلك القصائد التي كانت تعبر عن الذات. بغيتي ابو القاسم الشابي يعترف لك بقصيده ديالك انها قصيده شعريه يجب ان تطرق الى موضوع الذات. صافي سدينا، هو خصك تدويلي على الذات. قال لك ولو كان الشاعر يعالج موضوعات غير ذاتيه. شتي ولو كنتي كتعالج موضوعات يعني ماشي ذاتيه ولا بد، قال لك خصك تدخل الذاتيه ديالك. غادي نمشيو عند ابو القاسم الشابي، يعني الشاعر التونسي ابن القرياوي ابن الجبل. هذا الشاعر هذا توفي في سنه 27 عام. فاش توفى ما زال شابا وما زال صغيرا. احساسه بالمرض، يعني ان كما كتعرفوا ان ابو القاسم الشابي يعني عانى مع المرض، يعني ولد ابو القاسم الشابي وولد معه مرض عقد حياته، يعني واحس بالانفراط. انسان يفرط كثيرا، يعني انسان يحب المغامرات، يعني يعشق تسلق الجبال، انسانا كان مفرط. هذا الافراط هذا وهذا المرض هذا
يعني تولدت لدى الشاعر عقدة في الحياة ديالو، يعني تعقد أبو القاسم الشابي بسبب هذا المرض وبسبب انفراطه الكثير، مما جعله يعني في القصائد ديالو يعشق الحياة والحرية، يتغنى بالحياة ويتغنى بالحرية، وهو صاحب قصيدة إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب للقدر. يعني كما كتعرفوا في النشيد ديال تونس اقتطفت من قصيدة ديال أبو القاسم الشابي. غادي نمشيو عند إبراهيم الناجي. هذا الشاعر هذا كان إنسانا محروما من الحب، يعني كان لم يعيش أي قصة حب مع امرأة، يعني مما ولد فراغ في نفسيته، يعني عنده فراغ عاطفي. داكشي اللي خلى مما جعل قصائده تدور حول المرأة، يعني داكشي اللي خلى أغلب القصائد ديالو كتدوي على المرأة، يعني الشيء الذي جعل إبراهيم الناجي يلقب بشاعر المرأة. يعني هاد الناس هادو كيدويو بزاف على المرأة. ثم غادي يمشيو عند الصيرفي. هاد الصيرفي هذا عكس إبراهيم الناجي، هو عاش علاقة حب ولكن أبت بالفشل، يعني كان في علاقة حب مع امرأة ولكن فشلت، مما جعله ينطوي على ذاته. يعني بعدما الصيرفي من بعد ما عاش واحد علاقة ديال الحب مع امرأة وأبت بالفشل، يعني فشلت هذه العلاقة، انطوى عن ذاته أو انغلق عن الذات، يعني انغلق على الذاتية ديالو، فأصبح يتحسس جروحها ويتغنى بألامها. يعني شوف، يعني المعاناة، يعني هاد الناس هادو كيعبروا في الذاتيه ديالهم على المعاناه. يعني الاغراض اللي عطاوني شي شاعر في المدرسه ديال ابولو غنعرف بانه سيعبر عن الذات، هاد الذات مالها كتعاني. ثم عندنا واحد علي محمود طه، يعني هذا الشاعر ينتمي للطبقه البرجوازيه، يعني كانت حياته خاليه من المشاكل، يعني هذا الانسان هذا لم يعيش اي مشاكل، مما جعل اغلب قصائده حافله بالبهجه والسرور. هذا الانسان من بعد ما عاش حتى شي علاقه ديال، يعني حتى شي مشاكل، يعني كانت حياته حياه هادئه، حياه كلها سعاده. القصائد ديالو يعني فاش كيجي كيكتب كيعبر على القصائد، اغلب القصائد ديالو تاتي بالبهجه والسرور، يعني مواضيع ديالها اول شاعر يعني تقريبا في الرومانسيه غادي يدوي على مواضيع ديال البهجه والسرور، يعني ماشي في جميع القصائد وانما غير بعض القصائد. اذا الاخوان، يعني هكا غادي نكونوا سالينا القسم الاول اللي عنوانه معداوي بنحو مضمون ذاتي، اللي تطرق فيه الى 3 مدارس رومانسيه. كل مدرسه رومانسيه كيفاش شافت لنا الشعر، كاين اللي كيعبر على الذات المعاناه ديالها، كاين اللي كيعبر في الذات على النفس، كاين اللي هرب من الواقع ومشى للطبيعه. اذا الاخوان غادي نشوفوا القسم الثاني المعنون بنحو شكل جديد، يعني غادي يولي لنا عندنا شكل جديد في القصيده الرومانسيه غير الشكل الذي اعتدناه لدى الشعر العمودي او الشعر القديم. فعلى مستوى اللغه غادي نشوفوا التجديدات التي تغيرت على مستوى اللغه في القصيده الرومانسيه. فاذا كان الشعر الاحيائي يعتمد، يعني اذا كان الشعر الاحيائي كيعتمد لنا على لغه صعبه موروثه من القدماء، فالشاعر الرومانسي اصبح يعتمد على لغه سهله بسيطه، يعني لغته واحد اللغه اللي هي بسيطه وسهله، يعني بامكان اي واحد يفهمها. علاش؟ لانها تقترب من الحديث اليومي، يعني كيستخدم شي كلمات يعني كنسمعوها في الواقع ديالنا، يعني تقترب من الحديث اليومي ديالنا. غادي نشوفوا على مستوى الايقاع، نشوفوا شنو طرا. يعني على مستوى الايقاع كان الشاعر الاحيائي يعتمد على نظام الشطرين، وحده الراوي والقافيه والوزن، بالاضافه الى دائره التصريف. فعلى مستوى الايقاع في القصيده الرومانسيه جاء شعراء الرومانسيه يعني اقروا على التنويع في حروف، يعني اصبحوا ولاو غادي ينوعوا، ما بقاش غيعتمدوا على راوي موحد وانما راوي متنوع، وما بقاش غادي يعتمدوا على قافيه موحده وانما قافيه متنوعه. وكذلك الاوزان، يعني ما بقاش غادي ينظم قصيده على بحر واحد، لا غياخذ بحرين يعني وينظم عليه، يعني تعدد الاوزان في القصائد. ثم غادي يمشيو على مستوى الصور الشعريه. على مستوى الصور الشعريه يعني ان الشاعر الرومانسي حتى هو باقي كيعتمد على الصور القديمه. شنو هي الصور القديمه؟ التشبيه، الاستعاره، المجاز، ثم الكنايه، هما اللي غادي نشرح ان شاء الله في الفيديو الجاي. لكن غير الوظيفه، يعني الوظيفه ما بقاش كما كانت عند احياء النموذج. احياء النموذج ولات وظيفه تزيينيه، بحال انني كنطيب واحد الطبق كنهز كنور باش تعطيني واحد اللذه واحد النسمه لذاك الطبق ديالي. هكا كانوا احياء النموذج، يعني كيوظفوها من اجل التزيين فقط.
لكن الشاعر الرومانسي اصبحت وظيفه للتعبير، يعني كيستعملها من اجل التعبير عن نفسيته، يعني كيحاول ان يوصلنا ميساج. حنا القارئ اللي كيقرا القصائد ديال الرومانسيين كيحاول يوصلوا لنا بداك التشبيه وداك الاستعاره واحد الرساله، يعني بغى يعبر لي عن النفسيه ديالو والحاله ديالو. يعني اصبحت هذه الصوره وسيله للتعبير على ما تعجز عليه الاساليب اللغويه. ثم الاخوان، اخر حاجه سلبيه المعداوي الفصل الاول هو راي شخصي ديالو. هذا الراي الشخصي ديال المعداوي يتجلى في الحكم على المدرسه الرومانسيه، يعني من بعد هذه الاشواط ديال التحليل، يعني من المدخل الى القسم الاول الى القسم الثاني، توصل في الاخير الى حكم نهائي، يعني واحد النهايه اقر بها يعني في صفحه 53 في الروايه. اقر المعداوي على فشل المدرسه الرومانسيه، يعني حكم المعداوي على المدرسه الرومانسيه بالفشل. علاش؟ يعني قال لك ما طورتش الشعر العربي. علاش؟ لان على مستوى المضامين سقطت في البكاء، يعني جل الشعراء يعني كيعبروا على البكاء والالام، يعني سقطوا في مضامين يعني نوعا ما تعتبر ضمن المضامين القديمه اللي هي الرثاء، الحزن. ثم قال لك على مستوى الشكل ايضا سقطت في القديم، يعني هاد التجديدات هادو مجرد تجديدات ترقيعيه، غيروا في ثلاثه الحوايج، غيروا الوظيفه وغيروا اللغه وغيروا المضامين، لكن على مستوى الايقاع ما استطاعوش انهم يغيروا يعني الا بعض الشعراء منهم. اذا الاخوان بهكا غادي نكون ساليت الفصل الاول من مؤلف ظاهره الشعر الحديث. ما تنساش الى عجبك الفيديو يعني ضغط على زر الاعجاب، ثم وما تنساش انك يعني تبارطاجي اللايف ديالك، عفوا الفيديو مع الاصدقاء ديالك. وتحيه طيبه للاستاذ محمد عواد استاذ ماده اللغه العربيه، كيحييكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، في لايف جديد ان شاء الله، وفي درس جديد. وما تنساوش اني دخلوا عندي الفيسبوك ديالي، يعني كنكونوا حصص على شكل بث مباشر، يعني الفيسبوك محمد عواد، يعني دائما ما كيكون لي لايف يعني كل يوم الاحد ان شاء الله، من اجل يعني مناقشه مع التلاميذ. اذا استودعكم الله، ونتلاقاو ان شاء الله في حصه مقبله. تحياتي.